السلام عليكم لي شاف معكم الشاف وعلي ان شاء الله تكونوا كامل بخير وصحتكم لاباس. رجعت لكم اليوم بهاد الوصفه اللي فوطيتو كامل عليها، قلتوا لي حضرنا وجبه عشاء. اليوم حبيت ندير لكم هاد العشاء مميز، عشاء فخم اللي هو لابايلا. لابايلا ما كاش اللي ما يحبهاش، انا واحد من عشاق لابايلا ونحبها بالبزاف. نخليكم تشوفوا معايا كيفاش نحضر لابايلا هادية، نخليكم مع المقادير وطريقه التحضير. اول حاجه نقولوا بسم الله كالعاده، نبداو بالماء تاع التمرق تاعنا اللي هو فون تاع بواسون تاعنا. ناخد 3 حبات تاع الكروفات تكون رقيقه، هذيك صبتها انا شيت الكبيره وشيت الصغيره شويه. هذه صغيره شيتها باش نمرق برك، هذا ما كان. 3 حبات برك ديروا في الماء تاع التمرق. الدوري 3 ونص تاع الماء مع شويه تاع الثوم، 2 فصوص تاع الثوم يكفيو، وشويه تاع الملح. دوك هذا هو اللي راح نمرقوا به الوصفه تاع نهار تاع اليوم. هذا يسميوه فون. الفون كي تمرقوا به يجيكم احسن بكثير تمرقوا بالماء وحده. نحطوه فوق النار على نار قليله حتى بد ما نطيبوا كلش، بعد هذاك هو اللي نمرقوا به، لازم يكون سخون. من جهه اخرى نحكم بصله نديرها في اشوار، ومنايا درت الثوم، درت تقريبا 6 فصوص تاع الثوم. هنايا كاين 6 فصوص تاع الثوم يكونوا كبار، تقدروا تروح حتى 7 فصوص تاع الثوم. نرحيهم في هذاك ميني اشوار. وهذه هي الاشوار الكبيره راح ندير فيها هذيك البصله الكبيره، نرحيها كيف كيف، ديروا لها شويه تاع الماء فقط اذا ما حبش ترحى، باش ترحى لكم مليح. انا توجور البصل كي ما يحبش يترحى لي نزيد له شويه ماء. دوك هذاك الثوم اللي رحيته كامل نخليه بجنب. وهنا خديت الكروفات كبيره 7 حبات 8 حبات واش كان عندكم نتوما. المهم تكون لا كروفات باش نديكوريو بها برك، هذا ما كان. سينو البلاطو تاعنا تاع نهار البلاط تاعنا تاع نهار اليوم عفوا راح يكون غني بالفواكه البحر. بون، نحكم هاد المقلة تاع جدودنا. هاد المقلة عندها واحد 30 سنة. الأم تاعي جابتها من لدارهم، بعدها كملت طيبت فيها، وملي تزوجت لهنايا صافي كنقولوا عندها واحد هاد المقلة واحد 50 سنة هكداك. صافي ما حبيتش نطيب غير فيها لابايلا هكدايا باش تعرفوا بلي هادي هي المقلة عزيزة بزاف عليا وحبيت ندير فيها. دونك هنايا نحكمو مقلة كبيرة تكون عندكم سبيسيال بايلا. واش ندير فيها؟ نحكم لا كروفات هادي درت فيها شوية تاع الثوم قبل وشوية تاع الزيت. نحكم لا كروفات هذيك تشريوها من عند اللي يبيعو اصحاب المجمد تاع الاسماك المجمدة. اشريو هداك الساشي صغير تاع لا كروفات ماشي غالي، يدير واقيلا 25 ميل ولا. المهم تلقاو هذه كروفات صغيرة قليتها كامل بلا ما تنقيوها بلا ما والو، بيسك كطيبوها هكذا تجي بزاف مليحة. قليتها شوية في الثوم وشوية زيت ونحيتها ابار، بعد نرجعوها نشوفو واش نديرو بها. بعد حكمت هذه لا كروفات الكبيرة هذه شريتها كروفات رويال، شريتها من برا اللي يبيع الأسماك ماشي تاع المجمد. هنايا شريت حبيبات برك باش نديكوري بيهم، سينو ما. ولا كان عندكم ليمون، انا ليمون ما صبتهمش هذاك النهار كان موفيتون، ما صبتش باسكو هذه الوصفه ماشي اليوم درتها، عندها بزاف ملي درتها. مي ليمون ولا كان عندكم ليمون ديروا ليمون، بصح انا ما لقيتش ليمون هذاك النهار، ما كانوش كاينين. دوكا كاينين كنت حنعاودها بعدا قلت معليش ماشي على جال ليمون نعاودها. دوك هنايا هذيك لا كروفات قليتها تانيك تقلية خفيفة، شتوني ما درتش بزاف الزيت، يا ربي قطرة زيت وخليتها تقلى لي مليح، هادي باش على جال نديكوريو بيها برك. نحطها في اسيات ونخبيها مع لا كروفات هذيك درناها مقبيلات. في نفس المقلة اللي راكم تشوفوا فيها ندير شوية تاع الزيت. نعاود نقلي فيه البولي. زمان جدي الله يرحمه هو اللي كان يدير لنا لابايلا، تجيه عسل، ما كاش واحد يعرف يطيب لابايلا كيما هو. شغل كانت التخصص ديالو بايلا، هذا ما كان يعرف يطيب غير البايلا. الحوت تو سكي بواسون يطيبو، بصح لا بايلا كيما يقولوا شامبيون فيها. ربي يرحمه ويرحم كاع المؤمنين والمؤمنات. دوك هنايا درت شويه تاع البولي، قطعته هكذايا بلونط بولي ولا واش كان عندكم، قطعوه كديكاغو صغار. ودرت هذيك البصله اللي درتها رحيتها ديجا مع هذاك الثوم، نديرهم كامل على جه، نقليه مع هذاك البولي، نقليهم مليح هكذايا مع هذيك لاصوص تاع الكريفات اللي كانت في المقله، راح يعطيكم ذوق مميز. كي شفتهم تقلاو مليح هذاك الدجاج تخلو طياب، نوضع حبة تاع الطماطم تكون مقطعة كبيرة، شوية تاع الجلبانة هنا اختياري، شحال تحبوا ديروا جلبانة ديروا، انا خليت لكم مجال مفتوح. وشوية تاع الدرسة تاع فلفل حلو اللي كنت مخبيها في كونجيلاتور، اللي درتها في الصيف وراهي في القناة تاعي، هذاك فلفل حلو حمر كنت ديجا اكو عن بالكم كيفاش درتو الدرسة. قطعت حبة فلفل خضر وحبة فلفل حمر وجوج حبات زرودية يكونوا كبار، قطعتهم كامل دي بتيدي هكذايا. كلش قطعو صغيرة، ما تقطعوش كبير، قطعو كل حاجة صغيرة.
وقليو تاني كل حاجه نخليها تقلالي بغردها. هنا بكري زمان ما كانوش جدي ربي يرحمه ما كانش يدير لابايلا بالدجاج، كان يديرها بالقنين بالارنب. يعني اللي يعرف لي زونسيان يعرفوها هاد الوصفه. هنايا تاني كشريت هادوما من اللي يبيعوا الاسماك المجمده، تشكيله من الفواكه البحر تسوى 42 الف، حبيت نخليها لكم بالعين هكذا باش تشوفوها. هادي تاني راح نديرها من بعد تيك كي نقلي كلش. هادي فيها كلش، فيها لا كروفات، فيها لا بايلا، فيها تاني كسيبيا، فيها مخلطه. انا حكمت رطلت على الروز باسكو العائله تاعي رطلت على الروز تكفينا. دوك هادي الوصفه تاع نهار اليوم حناخد فيها رطلت على الروز. لي زيبيس ملح فلفل كحل فلفل عكري شويه كركم، وهنايا شويه تاع زعفران تاع الشعره. درت له شويه تاع ماء سخون، يكون هذاك الماء سخون درتو داخل الزعفران خليته يطلق. بعد نصفيه برك تمد لكم واحد لا كولور. وهذيك الدرسه اللي درتها مقبيله تاع تطلق واحد الريحه راهي تنشم كامل في الحومه. دوك هنايا ملعقه اكل طماطم مصبره درتها هكذا نقليها معاهم تانيك باش بعدا ما تجينيش قرصه. دوك نقلي كلش ونزيد هذوك الفواكه المشكله اللي فيها قلت لكم كانامار، فيها كل حاجه. دوك هذيك تصيبوها عند اللي يبيع اللحوم المجمده ولا اسماك مجمده. دوك هنايا نقلي كلش تانيك كيما راكم تشوفوا. من باك كي شفتهم تقلاو لي مليح شوفوا لا كولور برك، انا عجبتني لا كولور بلا مازال ما درت والو دوك درت لي زيبيس فلفل عكري ملح فلفل كحل وشويه تاع كركم. كركم باش تجي لا كولور شابه تانيك. بعد نزيدو نصفيو هداك الزعفران اللي قلت لكم تاع الشعره. انا درت الزعفران تاع الشعره، لا كان عندكم زعفران نورمال بصح يعجبني هذا الزعفران تاع المروك. جابوه لي من المروك يطلق واحد اللون. سمحوا لي بصح فور بزاف. شوفوا اللون تاعو اللي يطلقوه هايل. دوك انا صفيته كامل ودرتو فوق هذيك لابايلا. دوك شوفوا التقليه تاعي مازال ما درت ني مرقت ني والو. دوك هذا التقليه قليت مليح. كي تقلى لي كل حاجه مليح نعرفوا بليك الحوت تمتم يتقلى. شوفوا الزروديه بلي تقلات لنا وكل حاجه تقلات. نمرق بهذاك الماء اللي كنت درتو في الاول كامل، قلت لكم ريت لونس تاع الماء مع لا كروفات وخليتها طيب. دوك كي غلى لي رميته فوق هذاك التقليه تاعي ومرقت به. ريت لونس تكفيكم. كيما يقولوا في المعقول ما تزيدوا ما تنقصوا. ريت لونس هاي حساب. خليتها طابت واحد نصف ساعة هكداك حتى تخليها طياب النار متوسطة. تخليها مليح طياب. كاش شت زرودية الجلبانة بلي بدا يدخلهم طياب تانيك ماشي 100% واحد 80%. رميت هذيك لا كروفات اللي كنت قليتها في الاول هذيك الصغيرة اللي قلت لكم شريتها من المجمدة. هذيك زدت رميتها كامل هنايا باش يولي الخليط تاعي شباب. وهكذا نزيد نخليها تانيك تقعد واحد 5 دقائق فقط باش نرميو الروز. خلوهم تاني هكذاك يبقبقوا واحد 5 دقائق حتى 10 دقائق ما تخافوش. من جهة أخرى ناخد رطل تاع الروز هذاك أنا خديت بسماتي. نتوما تحبوا ديروا روز أي نوع تاع الروز، كاين روز سبيسيال تاع لابايلا ما حبيتش نديرو هذاك باسكو ما عجبنيش. هو صح عندي ومتوفر عندي في الدار هذاك المدور. نعرفوا بليك لابايلا تجيب الروز المدور بصح انايا ما حبيتش نديرو، أنا ما يحبوش ياكلوه لي، ياكلوا هذا الروز. دوك انا درت حاجه اللي ياكلوها سينو هي تجيب الروز مدور على بالي بصح ما يحبوش ياكلوها بهذاك الروز. درت الروز نعرفو نورمال روز بسماتي جاتني مزربعه جاتني هايله. سينو الاخر تاني كيجي مليح اللي يحب ياكلوها تاع ماصر ولا كاين بزاف الروز هذاك. مي انا من افضل فضلت هذا الروز نورمال اللي الناس كامل عندها في البيوت. على بالي كون درت الروز مدور ماشي كامل الناس عندها. دوك درت الروز نورمال. دوك خليت هذاك الروز يشرب ما تحركوش بزاف حركو برك مع الاول وخلاص. ونقصوا النار بالعقل وخلوه يشرب كامل يبقبق بعقلو. ما تشربش لاصوص 100%، تشرب شويه بعد هو كي تطفيلو النار يزيد يشرب. ما تخلوش يشرب حتى ينشف كامل. مسوا الروز تلقاوه طاب. بعد ديك لا كروفات اللي طيبتها مع الاول ديكوريت بيها من فوق هذيك رويال. درت لها مع شرائح تاع الليمون. وش هي طيبه لو كان هنا يخصها ليمون برك. لو كان كاين ليمون يجي طبق بزاف هايل. سي دوماج. دوك هذه هي الوصفه تاع نهار اليوم شرحت لكم شرح مبسط. طريقه سهله انا حبكم كامل تجربوها. على بالي بلا تعجبكم بالبزاف. قلت لكم الاصل ديالها بالرز المدور وبالقنين تندار بالقنين اللي هو الارنب. بكري كينديروها بالارنب بصح دوكا ماشي كامل الناس تصيبو سينو بالك انا نصيبو هنايا عندي. مي كون نديرها بالارنب على بالي بلي الناس ما عندهاش بعدا تشوفني درتها انا بالارنب بعدا هما ما يديروهاش. درت البولي في بلاصة الارنب هكذا باش الناس تقدر كامل ديرها. دوك هذه هي لابايلا تاع اليوم انا حبكم كامل تجربوها وتقولوا لي في التعليقات تاعكم كيفاش خرجت لكم. راح تخرج لكم بنة رائعة.
نقول لكم هنايا راني وصلت لاخر الفيديو. اذا عجبكم لا فيديو تاع اليوم ما تنساوش تدعموني بجيم وتخلوا لي تعليقات تاعكم وديروا بارطاج. نتلاقاو في وصفة اخرى عن قارب. تهلاو بزاف في روحتكم ومع السلامة.